يقول جل من قائل في كتابه العزيز الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. اللهم اجعلنا منهم يا رب. ويقول في آية أخرى: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. أيها الإخوة الكرام، وأنا التلميذ في مدرسة الحبيب رسول الله، والرسول أستاذي وقدوتي وتاج رأسي وملهمي ومرشدي يا رسول الله، يا حبيب الله، يا من لك الفضل علي في الدعوة، يا من لك الفضل على الأمة في الهدايات، يا من لك الفضل على العالمين بأنك رحمة لها، يا رحمة الله المهدى، يا رسول الله، يا أيها السراج المنير، يا أيها المبعوث رحمة للعالمين. إنني ومن منطلق أدب التلميذ مع أستاذه، ومن منطلق أدب المريد مع معلمه، فإني أربأ بنفسي وأستحي وأخجل منك يا قائدي إذا لم أتكلم اليوم وهذا شهر ذكرى مولدك يا رسول الله، فإن كل الأمور وكل الكلام يعطل أمام فرحتنا بيوم مولدك، أمام الكلام عن شمائلك، عن سجاياك. أتدرون لماذا أيها الإخوة؟ لأننا برسول الله نسعد في الدنيا ونسعد في الآخرة. أتعلمون اليوم الجزء الأول سأتكلم فيه عن حبيب رسول الله، سأتكلم عن حبنا لرسول الله واقتدائنا به، وهذا أعظم ما نقدمه لرسول الله في يوم مولده. أتدرون لماذا أيها الإخوة؟ لأنه لا نجاة لنا ولا سعادة لنا ولا فرحة لنا إلا باتباع رسول الله. نأتي من الباب الذي أتى منه، نستطرق باب المصطفى المختار، ونقول له: نحن يا أبا القاسم تلاميذ على باب مدرستك. يا رسول الله، يا رسول الله، يحبونك الشباب، يحبونك الأطفال، يحبونك الشيوخ، يحبونك الرجال، تحبك الأمة كلها يا أبا القاسم. يا إخوتنا الكرام، فتعبير اليوم بمناسبة ذكرى مولد الرسول اللي بعد أيام إن شاء الله سوف تهل علينا، هذا الجزء الأول. والجزء الثاني الخطبة القادمة التي ستكون الخطبة الأخيرة قبل ذكرى المولد. فلذلك أيها الأحبة، ماذا عساني أتكلم اليوم عن حب الرسول؟ ماذا عساني؟ أبدأ من حيث بدأت تلك المرأة لما طلب منها أن تصف رسول الله في حديث البخاري: الربيع بنت معوذ. سمعتم بهذا الاسم؟ امرأة كانت قد بلغت من الكبر عتيا، فلما سألها أحد الصحابة بمثابة حفيد لها: صفي لنا رسول الله. تخيل ختيارة
كيف ستصف النبي يا حبايب؟ شوفوا ما أجمل هذا الوصف. يا رب لا تحرمنا صحبة النبي يوم القيامة يا رب. يا رب يا رب اجعلنا خير أتباع لخير نبي. يا رب اجعل يوم ما نموت، يوم موتنا ويوم لقائنا ويوم بعثنا، يفخر بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا رب ثبتنا على دربه يا رب، ثبتنا على دربه يا رب، ثبتنا على الحق يا رب، ولا تبلغ رسول الله ما يسيئه عنا. اللهم بلغ رسول الله ما يرضيه عنا. أيها الإخوة الكرام، تخيل هذه المرأة لما وصفت رسول الله صلى الله عليه وسلم ماذا وصفت؟ قال لها صفي لنا رسول الله، فقالت يا بني، خاطب السائل، يا بني إذا رأيته. بدك تشوف كيف كان النبي جماله صلى الله عليه وسلم. إذا رأيته كأن الشمس طالعة، إذا رأيته كأن الشمس طالعة، قمر، بدر، نور. كان الواحد لما ينظر إلى الحبيب، يا شباب، يا أحباب رسول الله، يا شباب، يا من أحبكم النبي، يا من أحبكم رسول الله صلى الله عليه وسلم، يا من كانوا الشباب من أحب العباد والخلق إلى قلب رسول الله، أفدوه بأرواحهم، أفدوه بأجسادهم، بأموالهم. وقف ذلك الواقف يوم أن قال لهم أشيروا علي أيها القوم، وذهب صلى الله عليه وسلم إلى معركة بدر وتغيرت الموازين، قال أشيروا علي، فوقف ذلك الشاب البطل، وقف ذلك الشاب المحب لرسول الله سعد بن معاذ. كأنك تقصدنا يا رسول الله، يعني خايف يا رسول الله إحنا معقول نخيبك هسه، إحنا معقول هسه إن إحنا نخونك ونغدرك؟ نحن الشباب نحب محمدا ونفديه بأرواحنا ما حيينا أبدا. قال له يا رسول الله صل من شئت، اقطع من شئت، حارب من شئت، سالم من شئت، خذ من أموالنا ما شئت، فوالله لو خط بنا البحر لخضناه معك، لو خط بنا البحر لخضناه معك. لا نقول لك كما قالت بنو إسرائيل لنبيها إنها هنا قاعدون، اذهب أنت وربك فقاتلا إنها هنا قاعدون، بل يا رسول الله اذهب أنت وربك فقاتلا إنا معك مقاتلون. أحب النبي، حب النبي يا أحباب. تبدأ القصة، قصة الاتباع، وقصة إنك أنت بدك تمشي على الصراط والضرب الصح، تبدأ من هنا. تحب النبي؟ أتحب رسول الله؟ أنا بدي أحببك فيه، خليني أحببك فيه. يا شاب، يا محترم، يا شباب، يلي في ناس شوية الشيطان حببهم بطرق الغواية وطرق الضلال، ولكن والله في قلوبهم في خير، في قلوبهم في خير. أنا رايح أموت وأقول في قلوب الشباب في خير، والله في خير. ومن اللي بيحببهم بالنبي بيحبوه. يا إخوة بهذه الأيام أجالس كثير من الشباب على صعيد قطري ولله الحمد، كثير من الشباب أجالسهم وأنا على تواصل معهم شخصي، وأذهب بفضل الله إلى البلاد. ذاك ليس بفضل حسني، ذاك بفضل الله. إذا الله بده يفتح رحمة، ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها. إذا الله بده يفتح درب دعوي ما حدا بيقدر يسكره، لأنه الله بيفتحه، لأني أنا بتعامل مع الله صرف. عباد الله
في مشكلة، يوم بسكر، يوم بفتح، يوم كذا، يوم. الله لا، الله إذا بحبك بفتح لك ضرب اللي بحبه. وهل هناك أعظم من ضرب الدعوة أيها الإخوة؟ والله جالست شبابا كثر بالآلاف، ليس بالمئات، بالآلاف، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر من أكثر الجلسات التي كانت تؤثر فيه حين أجالس شباب تايبين جديد. تعال شوف الكمم، تعال شوف القامات والهامات والهيبة والجلالة. لما يقول لك انه احنا ما بكت الكاسة تسقط من ايدينا يا شيخ، والله يا شيخ سمعنا كم من فيديو، والله شفنا كم من كذا، والله لا اريد في الدنيا شيء، ما بدي شيء، بدي بس رب العالمين يرضى عني، يموتني على خير وابعث يوم القيامة مع أستاذي وقائدي وأضمه ضمه صلوات ربي وسلامه عليه في حضنه، وأقول يا رسول الله بلغت الأمانة وأديت الرسالة، وشباب أحبوك دون أن يرونك وحببناهم فيك وحببناهم في الله عز وجل. أيها الأحبة يا شباب، لماذا يجب أن نحب رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ وبالمؤمنين رؤوف رحيم. رحيم. في ناس إذا بيسمعوا قصة، بيسمعوا قضية، بيسمعوا هيك، بيسمعوا شاب عصى الله أو مجموعة شباب عصت الله بدهم يودروهم، خلص بصير يرمي الخير من كل الشباب. ليه؟ الإعلام الموبوء، الإعلام المدسوس، الإعلام المسموم بسلط الأضواء على معصية هنا ومعصية هناك وحفلة هنا وحفلة هناك. ولكن بحب أقولكم يا أحبة، هناك آلاف الشباب اللي بتخرجوا سنويا حافظين لكتاب الله، هناك آلاف بل ملايين الشباب اللي مستعدين لأي مشروع خيري، هناك آلاف الشباب ذهبوا لكي يطعموا الفقراء على الحدود التركية السورية، آلاف بل مئات الآلاف بل ملايين، لا أبالغ. إرحام. لما الإنسان بده يتكلم خلي الفكر فكر رحمة، مش فكر غل. هسه بتعلق شو الإنسان الفكر اللي بداخله. هسه لاحظ الأبو مثلا بالبيت لما بده ابنه يغلط، إذا الأب رحيم بحاول يتفاهم معاه ويفهمه الصح ويفهمه الصواب ويفهمه. الأب اللي بقلبه الرحمة. إذا أب ما في بقلبه رحمة اتشف ويدك. فعشان هيك أنا ما بقدر يا إخوان، أنا أستاذي رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا أي شيطان إنسي وجن راح يغيرنا عن المنهج. شبابنا مش بس ملاح، شبابنا قمم الملاح، شبابنا فيها خير، شبابنا في قلوبها فيها خير، شبابنا بدها بس إذن تمسك بيها وتقلطها لحد باب رسول الله صلى الله عليه وسلم. دخل رجل إلى مسجد رسول الله، دخل رجل، يقول لك ليش نحب النبي؟ دخل رجل والنبي قاعد مع الصحابة الكرام في حديث البخاري إيش عمل؟ قال في طائفة المسجد أجلكم الله فبال، بول في الجامع. يعني هسه لو تصير هسه مع الناس بعض العناصر، بعضهم مش كثار على فكرة، بعض اللي ما عندوش يعني صبر، ما عنده، ايش بيعمل بيه؟ صدق ما بيطلع ساغ هذا من المسجد. طب شوف النبي صلى الله عليه وسلم يا اخواننا، اقتدي بمين؟ مين استاذنا؟ مين حبيبنا؟ مين قائدنا؟ مين؟ بس رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال فزجره الصحابة، هموا كاموا بدهم يضربوه. قال النبي صلى الله عليه وسلم، ترى شو كان فنهاهم وقال لا تعترضوه، خلوه يكمل. يا الله، وانا كلوا في الاثر هذا في الحديث الصحيح، كله حديث لا حديث صحيح بالبخاري. طلع
طلع النبي كيف كان يتعامل مع الغلطان، طلع كيف النبي صلى الله عليه وسلم كان يتعامل مع الإنسان اللي بيغلط. هذا عن جهل. وأنا بقول لك 99% من معاصي الشباب من أخطائها جهل. أنا بحفتي لك جهل، مش عارف. بيجي تركترون بالحارة بذايق كل الحارة، مثلا فات تركترون على حارة صار يذايق كل الحارة، كل الحارة بتصير تسب عليه إلا من رحم ربي. السؤال، مين رفع له تليفون السلام عليكم يا بني؟ بدي أتفهم أنا وياك، مين؟ يعني كل البلد تصير تسب عليه، هذا اللي ذايق كل البلد تصير تسب عليه. أنا بقول لك شو النتائج. أول إشي ما فيش فايدة على الفاضي. 2 بيزيد بالمجاقرة، بيزيد ولا. فقال لهم النبي صلى الله عليه وسلم لا تزرموه، نهاهم يعني تقطعوهوش، نهاهم تعرضوا له، اتركوه، دشروه. سبحان الله، سبحان الله. إخوانا، قرأت إعجاز طبي في هذا الباب، إعجاز، اقرأوا عن الإعجاز الطبي في هذه القصة. سبحانه لا إله إلا هو، كيف النبي صلى الله عليه وسلم رحمة للبشر. لا تزرموه، وهداهم. أول شيء ما حماهم عليه صلى الله عليه وسلم، خلوا دشروا. احنا بكل يوم دشروا خليه يكمل. خلص كان قال احضروا ذنوبا من ماء. شو الذنوب باللغة احنا بالعامة شو من كله؟ دلو، سطل، أجلكم الله، بالعامة سطل دلو. قال لهم جيبوا دلو ماء فأهركوه عليه. أول إشي روحوا وين أجلكم الله في البول النجاسي، حطوا عليها ماء، نظفوا المحل. عملي طلع النبي صلى الله عليه وسلم حل عملي. واحد قاعد على الكهوة ولا قاعد بأي محل وبوكل كاشو وبسب عفلان وعلان وهيك، ليش بيعمل هذا هيك؟ ليش؟ شو انت قدمت حلول عملية مشان تبعدوا عن الغلط؟ شو قدم؟ حلول عملية شو قدم؟ ظلوا يسب عليه ليل نهار. شو قدم؟ شو حل؟ إخواننا الكرام، بلغت في فترة مش من بعيدة، من 3 أسابيع تقريبا، عن قصة حصلت خارج إطار الدولة، خارج البلاد يا إخوة. أحد الشباب اللي الله سبحانه وتعالى من عليه بمال، عنده مال وفير وتاب إلى الله عز وجل، عربي مسلم. إخواننا إيش عمل يا أحبابنا الكرام؟ شاف شباب بيرتادوا نادي ليلي، خمارة، نادي ليلي. طلع إيش عمل الشاب هذا الزلمي؟ راح عرض مغري لصاحب الخمارة، اشتراها وحولها لمصلى مسجد. طلع الناس حلول عملية. حتى اللي حدثني هو من جالية عربية في بلد أوروبي، قال لي يا شيخ من اللي كانوا يرتادوا الخمارة صاروا يرتادوا المسجد. حلول عملية. ايش عمل النبي صلى الله عليه وسلم؟ قال جيبوا ماء حطوا فوق البولة ولا شيء، نظفوا المحل. ثم بعد ايش عمل النبي صلى الله عليه وسلم؟ طلع، مش دشروا، مش تركوا. صح انه كان لهم وقت، مش دشروا النبي صلى الله عليه وسلم، تركوا، لا، اخذوا على جانب، مش فضحوا. كل واحد لك الكية يا اخواننا. لما بشوف واحد غلطان كل لك الكية. سلام. حتى صرنا للأسف يا إخوة، للأسف ثقافة الأشياء في كثير، بعض الأمة لازم تعرف ثقافة الأشياء. يعني واحد عمل حادث طرق، ليش بصور؟ ليه بصور الميتين؟ ليش بتصوروا؟ ليه؟ ما حدش بيقدر يجاوبني. ليه بتصور الميت؟ حرام، ما بيجوز. مراعاة لمشاعر البشر، مشاعر أهله، أمه وأبوه بدهم يشوفوه. شو يشوفوه؟ شو كف يعني أحسن؟ يعني بنبسط هذا اللي صور إنها أمه تشوفه في الفيسبوك ولا تشوفه في الصور ولا في الواتساب، تشوفه شو كف هيك، يعني بنبسط. ليه؟ هذا المرض يا إخوانا بده مقاومة، بده مكافحة، بده اجتثاث. الستر، ثقافة الستر. الشيخ حاتم الأصم، تعرفوا عنه يا إخوانا؟ الشيخ حاتم الأصم أجلكم الله يا إخوانا، حدثت قصة قدامه. أحد الناس أجا بيسأله ليش سمي الأصم؟ شو الأصم؟ معناها الأطرش. هو مش اسمه الأصم، لقب الأصم من القصة.
كان أحد الناس في حضرته بيسأله، قريب منه بيسأله، فأجلكم الله أجلكم الله، خرج ريح منه الرجل اللي بيسأل، عفوي وله صوت، وحدة صوت. الرجل ذاب خجل من الشيخ، مات خجل من الشيخ، مات خجل. قال يا صعبي مش بسيط، أخرج ريح مع صوت أجلكم الله، مش بسيط الموضوع. الشيخ قدام الشيخ وحاتم من كبار الصالحين الأولياء والعلماء. الشيخ كيف دي يجبر خاطره، كيف دي يتداركه، كيف بده يهدي روحه، كيف دي يقول له إنه معلش يعني تكلكش، جبر خاطره يعني بهم مش بصير. شو عمل؟ قال له يا أخي أعد السؤال فإن سمعي خفيف، عيد السؤال. قال الحمد لله، ما داموا ما سمعش السؤال معناها ما سمعش الصوت، ما دام ما سمعش السؤال ما سمعش الصوت، الحمد لله. وسمي حاتم الأصم الأطرش من هاي القصة. ترى شو كانوا يجبروا الخاطر يا إخوة. فعشان هيك يا حبايبنا أخذوا النبي صلى الله عليه وسلم على جنب. عشان هيك بقول ارفقوا بالشباب، نرفق بالشباب، نعلم الشباب، نفهم الشباب، نبش بوجوه الشباب. والله يا إخوة، والله لا أبالغ إن أقول لك إنه آلاف الشباب، والشباب قاطبة إلا كل قليل جدا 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 لا تذكر، يحبون الله ورسول الله. بحبوا الله، صدقني شو بقول لك، بحب الله ورسول الله. تعرف كم شاب لك كل شيخ يا الله شيخ ادعي لي أصلي، والله هاي قسم ما أجبرتموني عليه، شيخ ادعي لي أصلي، والله يا شيخ حابب أصلي، شيخ في إشي لله عز وجل بقدر أعمله بصليش. إيش إن كلها نسلمه لإبليس. تعرفوا قصة الرجل اللي كان يسكر، ذكرتها في محافل معينة، يسكر بحضرة النبي صلى الله عليه وسلم، برضو حديث البخاري. كان يجي جلده النبي صلى الله عليه وسلم، النبي يجلده الرسول جلده 3 مرات. كان يعني يضبط وهو سكران ويجلده الرسول صلى الله عليه وسلم، يجلده يعني النبي موجود صلى الله عليه وسلم. يوم من الأيام جابوه مرة من المرات، فواحد من الصحابة ما تحمل، قال اللهم لعنه يا الله، لعنه قدام الرسول صلى الله عليه وسلم. قال اللهم لعنه ما أكثر ما يؤتى به إلى رسول الله، يعني زكناك، بيقولوا له زكناك من أكثر ما يؤتى به إلى رسول، ما أكثر ما يؤتى به إلى رسول الله، يعني قديش بيظلوا يجيبوه، يظلوا يجلدوا النبي، بيستحيش هذا. هسه شو قال النبي صلى الله عليه وسلم؟ ليش بقول لك الرسول وتحبوا الرسول يا إخوانا؟ ليش بقول لكم النبي؟ أنا مستقي من رسول الله، تعلمت سنة رسول الله، تعلمت سيرة رسول الله، أسير على منهج رسول الله. في عهد بينه وبين رسول الله صلى الله عليه وسلم، عهد بيننا وبين الرسول صلى الله عليه وسلم. والله في عهد أن نسير على دربه ونسير على نهجه، تحديدا في الدعوة إلى الله، تحديدا في تحبيب الشباب للدين إن شاء الله. والله لو توقف شياطين الإنس على كرونها وشياطين الجن على ذنابها إن شاء الله سبحانه وتعالى، ما نرجع ولا نعود في هذا الدرب إلا على أكتاف الرجال على الخشب إلى قبورنا. هناك الرجعة بس، هناك بس الرجوع. فالنبي صلى الله عليه وسلم إيش قال له؟ إيش قال له الرجل اللي لعن الرجل، لعنه اللي بيسكر؟ إيش قال له؟ قال له لا تلعنوش يا زلمة، تلعنوش. هسه احنا بنقول صفنوا ايه يا زلمة 3 مرات، يعني شو ايه شو ها؟ قال له لا تلعنوش. جلدوا النبي، جلدوا، ولما قال له لا تلعنه اجى برضه انجلد اخرى مرة يعني. قال فوالله ما علمت عنه الا انه يحب الله ورسوله. تفضل. هاي لما بنقول ملاح، شو يعني ملاح؟ يعني ملاح في خير، اطلع هذا الخير، في خير، حرك الخير في داخله. وأهيب بكل مشايخ الأرض أن ينبثوا بين الشباب، ولكل إنسان اعتزل الدعوة أن يخرج من صومعته. هذه الأيام ليست أيام عزلة، هذه أيام حب لله ولرسول الله، هذه أيام بيعة. العالم على شفا تغيير، ستذكرون ما أقول لكم، على شفا تغيير على صعيد عالمي.
ستذكرون ما أقول لكم إن بقيت في حياتي، وبقيتم سأذكركم. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يكون يوم أذكركم أن يكون يوم اجتماع الأمة للعزة والكرامة. فيا أمة الإسلام، أخذه الرسول صلى الله عليه وسلم جانبا وقال له للي بول في المسجد، قال له: يا صاحبي، يا الله، قال له: إنما هذا المسجد بيت من بيوت الله، فلا يجوز فيه إلا ذكر الله وقراءة القرآن. وطلعت تلطف بيه حكى له بالهدى. يا إخوة، لا أريد أن أطيل على حضراتكم، لو بكيت أتكلم عن حبيبي، عن تاج راسي، عن مهجة روحي، عن نور عيوني، عن نبض قلبي، رسول الله. يا رسول الله، إنما هي كلمات يسيرات يا قائدي في حقك. يا رسول الله، لو بكيت الزمان وأنا أمدحك وأتكلم عنك وأحبب الشباب فيك وأحبب الأمة فيك، والله ما وفيتك قدرك. ولكن يا رسول الله، أنا أعلم أن الحب لن يكتمل إلا بلقائك، إلا بالنظر إلى وجهك، إلا بالاجتماع مع حضرتك تحت ظل عرش الرحمن في يوم عظيم أغر. وأسأل الله سبحانه وتعالى، أسأل الله العلي القدير، أسأل الله العلي القدير أن يتوب على الشباب الغير تائبين. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقهم لما يحبه الله ورسول الله صلى الله عليه وسلم. فيا أيها الشباب، يا أيها الشباب، حبوا نبيكم، قربوا من نبيكم صلى الله عليه وسلم، قربوا من نبيكم، حبوا نبيكم، والطريق مفتوح إن شاء الله رب العالمين. وبإذن الله سبحانه وتعالى أيها الإخوة الكرام، سيكون للحديث بقية مع الجزء الثاني إن شاء الله، حول نفحات في ذكرى مولد الحبيب رسول الله صلى الله عليه وسلم في الجمعة المقبلة إن كان في العمر بقية. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم، فيا فوز المستغفرين. استغفر الله. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، والصلاة والسلام على النبي المعتبر. عباد الله، اعلموا أن الله صلى على نبيه قديما ولم يزل قائلا عليما، تنبيها لكم وتعليما وتشريفا لقدر نبيه وتعظيما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. لبيك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. يا ربنا العظيم، لا تدع لنا في هذا اليوم الفضيل ذنبا إلا غفرته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا مريضا إلا شافيته، ولا مكروبا إلا كربه فرجته، ولا مديونا إلا دينه أديته، ولا مظلوما إلا نصرته، ولا طالب حاجة لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها يا قاضي الحاجات يا الله. اللهم من علينا بالنظر إلى وجهك يوم القيامة، اللهم من علينا بالنظر إلى وجه رسول الله يوم القيامة. اللهم كما حرمنا رؤيته في الدنيا للرؤيا العينية، فلا تحرمنا لقاءه وصحبته يوم القيامة بالصحبة اليقينية. اللهم اسقنا من يده الشريفة شربة لا نظمأ بعدها أبدا. اللهم اجعلنا في أعلى عليين مع نبيك محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. اللهم تب على الشباب يا الله، اللهم تب على الشباب يا الله، اللهم تب على الشباب يا الله. اللهم من كان تائبا من شبابنا فثبته يا أكرم الأكرمين، واقبل توبته يا أرحم الراحمين. اللهم من كان قادما عليك من الذنوب يا الله فافتح له أبواب رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام وعز المسلمين، وأهلك الكفرة والمشركين أعداءك أعداء الدين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واستغفروا يغفر لكم، وأنت يا مقيم الصلاة أقم الصلاة رحمنا الله وإياك.